أرحب فيكم من جديد متابعي قناة سوالف، القناة اللي نستعرض لكم فيها حلقات عن أهم قواعد الاتيكيت. أنا فاطمة العبيدلي، سعيدة بتجدد اللقاء معاكم. وقبل ما نعرف موضوع حلقة اليوم راح أطلب منكم الضغط على زر الاشتراك وبعد الضغط على الجرس علشان يوصلكم كل جديد من قناتكم قناة سوالف. كلنا تقريبا متفقين ان الجوال سهل علينا كثير من الامور وقرب المسافات البعيدة بين الاهل والاصدقاء، لكن الملاحظ مع استخدامه صرنا نشوف بعض الممارسات اللي تسيء للفكرة من اختراعه. علشان كذي الاشخاص المهتمين بفن البروتوكول لاحظوا ان بعض الناس صاروا يستخدمون الجوال بطريقة مزعجة وغير حضارية، لذلك أصدروا قواعد لتنظيم استخدامه بطريقة فيها لياقة واحترام، وسموها اتيكيت التعامل مع الهاتف. وهذا هو موضوع حلقتنا اليوم من اتيكيت. المنطق يقول إن من وصل لمرحلة استخدام الجوال والتعامل مع تقنياته فأكيد إنه هو إنسان متحضر، بالتالي لازم يدرك بأن استخدامه يكون بطريقة ما تزعج الناس اللي حوله. لما تكون بين جمع كبير من الناس أو حتى قاعد مع مجموعة من أصدقائك، شنو اللي يخليك تتكلم بصوت عالي لدرجة تزعج هذول الناس؟ أو مثلا تفتح السماعة الخارجية وتضطر كل اللي حولك إنهم يسمعون حديثك والشخص اللي في الطرف الآخر من المكالمة. أكيد الطرف الثاني ما راح يكون مرتاح لو عرف إن في ناس ثانيين قاعدين يسمعون حديثه، وهذا انتهاك واضح لخصوصيته. إذن من الاتيكيت إذا وصلتك مكالمة وأنت في جمع صغير أو كبير إنك تستأذن من الموجودين قبل ما ترد عليها، والأفضل إنك تبتعد عنهم للرد على الاتصال. وإذا كنت مع مجموعة صغيرة في مطعم مثلا لا تطول في المكالمة، يعني من الذوق إن المكالمة ما تاخذك من الوقت المخصص لأصدقائك أو حتى زملاء العمل. جوال مو جوالك لا تلمسه ولا ترد عليه، وهذه قاعدة بعد في فن الاتيكيت. مرات للأسف نشوف ناس أول ما يرن جوال غيرهم تفتر عيونهم على طول عليه من باب الفضول طبعا، ولكن هذا التصرف تصرف مزعج جدا، لأن هذا يعتبر تطفل على خصوصية الغير. اتيكيت التعامل مع الجوال ما يكون بس في الأماكن العامة أو الجمعات مع الأهل والأصدقاء. استخدام الجوال في العمل له قواعد مهم اتباعها، وبما أن مكان العمل هو مكان للإنجاز يفضل أن يكون الجوال على وضع الصامت أو الهزاز، وحاول قدر الإمكان أنه يكون الجوال بعيد عنك علشان مش كل شوي تمسكه وتنشغل فيه، إلا اتصال ولا فيديوهات من مختلف وسائل التواصل الاجتماعي. تذكر عزيزي المتابع أن وقت العمل للعمل، وإذا جاتك مكالمة هاتفية مهمة تذكر قاعدة الاتيكيت اللي تكلمنا عنها في البداية، وهي عدم الحديث بصوت عالي، ولا تحاول تتذاكى وترسل رسائل صوتية بدل من الكلام. ترى هذه التسجيلات ما تختلف في إزعاجها عن المحادثات المباشرة. أما في الاجتماعات فمعروف أن من الاتيكيت وضع الجوال على خاصية الصامت، والأفضل إغلاقه. إذن القاعدة الذهبية لاتيكيت استخدام الجوال في الشغل تقول: خير الكلام ما قل ودل. الأسواق من الأماكن اللي يكثر فيها استخدام الجوال، بس مرات في ناس ما تراعي بقية المتسوقين. والمواقف اللي راح أقول لكم عنها هذه مواقف حقيقية ونشوفها وايد لما نكون في مراكز التسوق، وأنا متأكدة إنها مرت عليكم أنتوا بعد. يعني تكون في أحد المولات وانت ماشي وتدفع عربة التسوق، وفجأة تشوف الشخص اللي قدامك وقف من غير أي إنذار، وطبعا هذا راح يسبب ربكة لك وللناس اللي قدامك. ليش؟ وشنو السبب؟ لأن المتسوق قرر أنه يرد على جواله فجأة. الاتيكيت أن اللي يحتاج يرد على الجوال يوخر عن طريق الناس بحيث أنه هو ما يعطلهم، ما يوقف في الممرات ويسكر السيد. أما في صف الكاشير فمن الاتيكيت أنك تنتبه للصف ودورك لحد ما توصل للمحاسب. بعضهم تلاقيهم مشغولين بالكلام والصف يعدي وهو واقف، وهذاك المحاسب ينتظره وهو ولا على باله.
كل هذا لأنه مو منتبه وكل تركيزه في مكالمته الهاتفية. الأفضل في مراكز التسوق أنك تتجنب تماماً الرد على أي اتصال، وإذا كان اتصال مهم ممكن تبعث رد برسالة جاهزة وسريعة تقول راح أرجع أتصل بك بعد شوي. مع أن استخدام الجوال في المستشفيات ممنوع، لكن مع ذلك تلاقي العديد من الزوار يستخدمون جوالاتهم بدون أدنى مراعاة، مو بس لقاعدة الاتيكيت، لا، وبعد حتى ما يراعون الشروط الخاصة بالمستشفى. طيب، هل سألت نفسك ليش ممنوع استخدام الجوال في المستشفيات؟ طبعاً أول إجابة راح تجي على بالك هي إنه علشان ما يزعج المرضى. كلام صحيح، وهذا أكيد لأن المريض يحتاج الهدوء التام، ومش من الذوق إن نتكلم بصوت عالي أو نسمع موسيقى أو غيرها من استخدامات الجوال. السبب المهم والأساسي إن في أماكن معينة في المستشفيات إذا استخدمت الجوال فيها ممكن إنك أنت تتسبب في موت المريض. يعني في أقسام في المستشفيات فيها أجهزة حساسة مثل الأجهزة الخاصة بمرضى القلب أو الأطفال الخدج اللي انولدوا قبل مواعيدهم. هذه الأجهزة إذا تعرضت لإشارات اللي تصدر من الجوال ممكن تأثر عليها، وبالتالي المتضرر راح يكون المريض نفسه. علشان كذي رجاء حار جدا اتبع القاعدة المهمة من قواعد اتيكيت زيارة المرضى: سكر جوالك. مع نهاية حلقة اليوم من اتيكيت أذكركم بالاشتراك بقناتي قناة سوالف وتفعيل جرس التنبيه علشان ما تفوتكم حلقاتنا القادمة، وبعد لا تنسون تتابعوني في وسائل التواصل الاجتماعي المختلفة اللي تشوفونها قدامكم. في أمان الله.